علاوي. هلا حمزة. شلون اخوي؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ اكو عندك فيس؟ اي والله شوي نقرب. استوني فتحته. لك يلا مع السلامة. هلا. bye bye يا غرامة. هلا. ويلا مع روح، السلامة. روح. bye bye يا غرامة. اقول لك اليوم رحت المدرسة؟ بابا يلا مع السلامة، bye bye يا غرامة. ويلا مع السلامة، bye bye يا غرامة. انا عندي كلش طيب. ويلا مع السلامة، bye bye يا غرامة. ودني والخلى الدمع لك روح. ويلا مع السلامة، bye bye يا يا معود انت ايش خبصتني يا معود؟ اريد الناس شو السالفة؟ ويلا مع السلامة. استغفر الله، الا روح منا. لك روح روح. الله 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 وياك. لك يلا مع السلامة، bye bye يا غرامة. معود ايش تريد مني؟ حتى المسبح. لك روح روح. الله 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 وياك. لك بابا بابا شو دين ابا؟ لك اي والله. ويلا مع السلامة، bye bye يا غرامة. معود ايش خبصتني؟ روح بعد اعرفك ولا تعرفني، خرب هي الصداقة. يعني اروح؟ روح الله وياك. الله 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 وياك. لك هلا علاوي، شلونك؟ تفضل حبيبي تفضل. هلا حمزة، شلونك؟ حواليك؟ هلا هلا تفضل حبيبي، شو اخبارك؟ لا والله بخير والله. حبيبي شلونك اخبارك؟ الحمد لله والله بخير. استريح حبيبي استريح تفضل. حبيبي. حبيبي علاوي والله بالخير، قول لي ايش تشرب؟ ها حبيبي حمزاوي والله استوني شارب. كذب كذب، جيب لي مشارب. كذب كذب. لا عمي لا صدق كذب، غير نضيفك شيء. لا والله العظيم استوني شربت هسه قبل شوية. لا تصدق بيه، صار لي اسبوع مشارب. لا عمي لا صدق كذب، هسه نجي لك بيبسي. يا معود وين رايح؟ لا تجيب لي شبعان شبعان. لا عمي لا صدق كذب. يا معود صدق كذب، تعبت روحك يا معود. شنو السالفة؟ هاي شنو هاي؟ شوية مفتوحة. لا حبيبي اعذرني والله ما لقيت لك بس هاي. يلا ولا يهمك يا معود صدق كذب. نقس من يوم ما عرفتك نقس. اي عيني سولف لي اخبارك امورك شكو ماكو. والله كل شيء ماكو، صافية دافيه. بس رحمة الله. شلونك؟ شلون ام الاهل؟ ابوك شلونه؟ الله يخليكم. لا خرب انحصر الدريوعه. خير ايش بيك؟ لا حبيبي حمزاوي ماكو شيء، بس شوية مغص. انت شلونك؟ شلون الاهل؟ احوالك؟ امورك؟ يلا حبيبي تفضل خلينا نتغدى، مو صار وقت الغداء. ها؟ والله انت ما اعرف شو اقول لك، انت كريم، كلش كريم انت، يعني ما اعرف شو اسوي لك. دقيقة واحدة. الو؟ ها يا حقير، يوميا تقول لي خطبك، اليوم افضحك بال group. مو وقتك والله عندي طلعة. افضحك بال group يا حقير. لا والله طالع طالع بسرعة كلش مهم. يوميا تقول لي باكر، يوميا تقول لي باكر، شنو هي؟ يعني شنو تضحك علي ولك؟ ليش؟ ليش يا حقير تضحك علي؟ ها؟ ماشي. يوميا تقول لي باكر راح اجي اخطبك وما تخطبني.